لا نحيم فيها. اسمح لي نحيم فيها. مش قاعد. هذه واش هي؟ sanitaire. هذه جيبها لنا من هذه. logement ركبها فوق هذه. ونلقوا هذه المساحة. لا لا، خلي لي هذه المساحة فارغة. يا ودي خزي الشيطان. وما نقدروش غدوه انا كي نبغي نزيد الاخر وين نزيدو؟ هاو دايرين هنا في. يا ودي هذيك ما تكفيش ما تكفيش. وراهي الدخلة، الدخلة منا. الدخلة تاع كاين هذا الدخلة وهذا l'accès mécanique. لا اسمع مدير من فضلك ما ديرليش الاخر هنا. نديروه هنا سدوي. ديرها هنا، ديرها فوق. ونزيدو نافونسي ونربحوا هاد l'espace كامل توسيع ونخلوها réservée باش غدوه في المستقبل نقدر نزيد 6 كلاسات كيما هادو. حتى ل 6، حتى ل 6 هكذاك. parce que تشوف الحي هاي هذه ما تكفيش. انا باش نقول لك كم يدخلوا direct على double vacation يدخلوا منها الاول. دوكا مالا réserver ليا les sites. عمال ديك المدير عاود لنا les plans قبل قول له يبدا في ال bloc هذا اللي هو ساجي مليح. هذا ال bloc يخليه عاود جيبوا لنا نعاودوا نهضروا عليه. نحطوا الاخرى هنا ونحطوا هذه هنا وخوي ليا هذه ويقعد هنا الملعب. غدوه في المستقبل نقدروا نزيدوا منا، نقدروا نزيدوا منا. وهذا مول السكنة افتح له هنا، دير له les escaliers يطلع منها حتى مليح له الاخر المدرسة تاعو كامل يشوفها ويعسها ويكون حريص عليها. هذا c'est un logement d'astreinte، ما غدوه يروح التقاعد يجي واحد ثاني. وعلاه نديروه هنا ومن بعد غدوه يقول لك دير لي حيط هنا ومن بعد يولوا في منازعات وكذا. لا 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 سيد الوالي باش نهار اللي عطيتنا تعليمه، نهار اللي عطيتنا تعليمه كامل رانا نديروا l'adaptation. لا لا عاود هذا النص مليح. هذا عاود جيبوا لنا نطلعوها.